واخيرا براءة حميد المهداوي. حميد المهداوي الاخوان والاخوات ما يروج عليه بخصوص قضية ديالو وديال وهبي وزير العدل. كتعرفوا بان الاخوان وما وقع هادشي خطير بزاف. تخيلوا معايا هادشي اللي كيروج دابا لحد الان، وبزاف ديال الاخبار كتروج بان بخصوص قضية حميد المهداوي والبراءة ديالو. هادشي غادي نناقشوه معكم الاخوان في اطار كتنوير الراي العام. غادي تعرفوا على جميع التفاصيل. حميد المهداوي واحد الشخص اللي هو صباح اليوم القضيه ديالو دايره واحد الجدل، واللي هو كبير من طبيعه الحال. غادي تصدموا لان خوتي المغاربه هذا الشيء اللي كيوقع لحميد المهداوي بزاف ديال الناس كيقولوا بان راه كانت مؤامره عليه او ربما شيء. لا، شوفوا الاخوان، غير باش نوضحوا واحد النقطه مزيانه مهمه. حميد المهداوي ماشي هو الشخص الوحيد لان دارت به شكايه. فحميد المهداوي الاخوان واللي كيتبين بان بزاف ديال الناس كيقولوا بان ربما كاين البراءه ديال حميد المهداوي من هذه القضيه ديال ما بينه وما بين وهبي والشكايه اللي دارت به. وبزاف الناس كيقولوا بان لماذا فهاد الشكايه دارت بحميد المهداوي، واش ربما غادي يكون بان بالفعل لان خوتي غادي تكون لان ربما البراءه ديالو من بعد ما غادي يتقدم الجلسه الاولى اللي غادي تكون عنده نهار ديال الاثنين. فبزاف ديال الناس كيقولوا بان غادي تكون البراءه ديالو، ولكن اخوتي كيبقى القضاء المغربي من طبيعه الحال فهو واللي اكيد كيصدر القرارات ديالو. بالنسبه للقضيه ديال حميد المهداوي، بزاف ديال الناس اللي خصكم تعرفوا واحد المستجدات واللي ما كيعرفوهمش بزاف ديال الناس، بان حميد المهداوي فماشي شي شخص او كما كنقولوا ماشي شي واحد لان خوتي المغاربه ما قادش بالدفاع عن النفس ديالو. حنا راه ما كندافعوا على حتى شي واحد من طبيعه الحال، فقط كنقولوا داكشي اللي كاين. يعني داكشي اللي كاين كنحاولوا ما امكن لان ننشروه معكم في اطار كتنوير الراي العام، باش المغاربه والاخوان والاخوات يعرفوا اي حاجه بالنسبه في هذه القضيه ديال حميد المهداوي واللي تارت جدل عبر السوشيال ميديا، وكل باغي يعرف بان شنو هو السبب اللي خلى لان وزير العدل مثلا يدير واحد الشكايه بهذا الشخص هذا. لا، الناس ما عارفاش بان خوتي وهذا الشيء كامل اللي وقع. وبخصوص لان الشكايات اللي ترفعوا بان خوتي المغاربه فكاملين كانوا يعني السبب ديالهم لان كانت واحد الانتقادات المجموعه ديال كتعرفوا بانه اغلبيه الناس كيعرفوا بان ديك القضيه ديال اسكوبار واللي كانت دارت جدل كبير، وكانوا بزاف ديال الاسماء اللي تجبدوا. فبزاف ديال الاشخاص كيقولوا بان ما خوتي دارت بهم شكايه لانهم تكلموا شي حوايج اللي هما كانوا غلط. بالنسبه كانوا غلط في ذاك الوقيته. هذاك الشيء علاش كيقول لك بان، ولكن حميد المهداوي كتعرفوا بانه هو صحافي، ماشي شي واحد اللي هو عادي. راه واحد الشخص اللي هو صحافه خوت ومعروف على السوشيال، معروف الجميع كيعرف بان شكون هو هذا الشخص هذا، واللي صبح كما قلت لكم بان معروف عبر مواقع التواصل، والكل كيعرف بان اشكون هو حميد المهداوي. لان بالنسبه ليه فهو ما يحتاج شي واحد، لان باش نكون صريح معكم ما غيحتاج شي واحد لان غينوض وغيدافع على هذا الشخص. هو تيقول لك بان انا قاد براسي غير في اطار لان الاخبار اللي كتروج اغلبيه تيقولوا بان كاين غادي يكون بان ربما غادي يكون البراءه ديال حميد المهداوي من هذا الشيء كامل اللي وقع. لان هذا الشيء اللي وقع اخوتي المغاربه راه لا يعقل، باش نكون صريح معكم. لان نشوف واحد الشخص اللي هو صحفي، وهذا الشيء اللي بزاف الناس تيقولوا بان ما يمكنش يتحاكم مثلا بالقانون الجنائي، ولكن القانون المغربي كيبقى هو الفصل في هذا الشيء. فقط نناقشوا ونحللوا. وهذه القضيه ديال حميد المهداوي اللي ثارت واحد الجدال عبر السوشيال ميديا، وبزاف الناس اللي كيسولوا بطبيعه الحال فوقاش غادي تقدر تكون عنده اول جلسه. اول جلسه الخوت واللي غادي تكون عند هذا الشخص هذا هو النهار ديال الاثنين، السي حميد المهداوي. واللي من طبيعه الحال ونتمناو من الله سبحانه وتعالى مثلا ما يوقع حتى شي حاجه، ما نشوفوش شي اعتقالات او اشياء من هذا القبيل. لان اكيد حميد المهداوي كيقول بان ربما قاد يدافع على راسو، عنده دلائل باش يوجه او باش يواجه هذاك الشكايات اللي دارت به. فعنده الحق، تيقول بانه هو عنده الحق بان يدافع ويدافع. هذا كيبقى يعني الإخوان والأخوات فقط لأن نناقش ونحلل فيما يخص هذا الملف هذا، واللي كيعرف واحد التطورات اللي هي بزاف. لأن صراحة ما يمكنش أخوتي المغاربة نشوفوا
يعني ربما لأن هذا الشيء وكنعرفوا بأن وهبي راه ماشي غير أول شخص دار به شكاية، غير فقط الآخرين كانوا ربما تابعوا مباشرة، والأشخاص الآخرين كانوا مازال الإخوان بأنهم بقات في حقهم واحد الشكاية اللي منهم هاد الأشخاص اللي كنتكلموا عليهم دابا، واللي لحد الآن كتكلموا على ربما الطوجني. كتعرفوا بأن أخوتي بزاف ديال الحوايج يعني صراحة يعني هادشي خطير بزاف، واللي كنقولوا بان خوتي لان خطير ديال بزاف، لان باش تشوفوا صحافي، حنا ماشي لان كنقولوا هذا الشيء كيبقى طبقا للقانون، حنا فقط نناقشوا ونحللوا، كنحاولوا نوصلوا لكم كيفاش حميد المهداوي كيقول بان انا متابع بالقانون الجنائي وانا صحافي، وهذا الشيء كيبقى كلامه هو من طبيعه الحال. وغادي نشوفوا بان خوتي اشنو غادي يقدر يوقع في القريب، غادي نشوفوا اشنو غادي يقدر يوقع قريبا، وغادي نعرفوا بان خوتي المغاربه هذا الشيء هذا اللي بخصوص المتابعه اللي في حق حميد المهداوي، واش ربما غادي تكون المحاكمه ديالو، واش ربما يتبع في حاله سراح، واش ربما يتم الاعتقال في المحاكمه ديالو. هادشي غادي يبقى للقانون، وغادي نشوفوا اشنو غادي يقدر يبان اخواني اخواتي. وفي القريب العاجل غادي نعرفوا بان شنو غيوقع بخصوص الناس اللي كتسول. راه النهار ديال الاثنين اخوتي المغاربه غادي تكون اول جلسه، الاثنين المقبل، هاد الاثنين هذا اللي جاي غادي تكون اول جلسه بالنسبه لحميد المهداوي، واللي المغاربه دابا لحد الان كيعرفوا القضيه ديالو كاملين، وكلشي كيعرف بان ما وقع في قضيه حميد المهداوي. فنتمناو من الله سبحانه وتعالى ما يكونش شي حاجه اللي صراحه مقلقه، رغم لان اخوتي كتعرفوا لا نتوما ولا حنا معكم. القضيه ديال حميد المهداوي راه ماشي سهله بالنسبه للناس اللي كيتبعوا هذه القضيه ديالو، راه ماشي سهله الخوت. الصحفي حميد المهداوي بالنسبه لانه متابع بالقانون الجنائي، فربما انا كنقول نتمناو يكون خير ان شاء الله. حنا ما نفايلوش بشي حاجه غادي تقدر تكون في مستقبلا، ولكن من طبيعه الحال خاصنا نقولوا داكشي اللي كاين. اذا اخوتي المغاربه اتمنى من الاخوان والاخوات تخليوا الاراء ديالكم بخصوص قضيه حميد المهداوي. واش ممكن حميد المهداوي في اخر المطاف يكون بريء من هذا الشيء؟ في اخر المطاف يقدر يطلع بريء من كل هي حاجه كتروج في هذا الملف هذا، واللي مازال غادي نعرفوا اشنو غادي يقدر يبان اخوتي المغاربه عما قريب ان شاء الله بحول الله. وشكرا لكل المتتبعين اوفياء داخل وخارج ارض الوطن. شكرا لكم الخوت على التتبع ديالكم من هذه الحلقات هادو، والله يدير شي تاويل الخير عما قريب. فحميد المهداوي كيبقى اخ وصديق، وحنا فقط لان كنثقوا في العداله في القانون المغربي ان شاء الله هو اللي غادي يصدر اخر كلمه ديالو. هادشي اللي غادي نقدر نكفيو به. مع السلامه الاخوان، الى اللقاء، تهلاو في راسكم.